الكرهبة اللي وراي اليوم هي انظف e-tron شفت عيني حتى لتو. اليوم باش نحكيو على محبوبة ال Beemers، ال génération الثانية من série 3، ال e-tron. الكرهبة هذه بعد ما سقتها اكتشفت حاجة مهمة برشا، انك ماكش مستحق برشا horsepower باش تعمل برشا جو. الكرهبة هذه كانت e-tron عادية، لكن مولاها قرر انه يبدل لها M-Tech 2 body kit اللي خلاها تظهر اعرض واقرب للقاع ويعطاها look agressif و sport اكثر، و jantes 17 pouces Racing Volk اللي زاد فيها شطر. تحت ال capot ال moteur مبدل، نلقاو M52 B20 2 لتر 6 سيلندر يخرج 150 حصان و190 newton mètre de couple. moteur موش puissant برشا لكن هايج وتنجم تتعلم عليه drift. زعما قداش يولي كان نزيدوا اللعبة هذه؟ في l'intérieur عندنا لازم في اللازم، climatiseur، volant aftermarket sport، cendrier للمدخنين، تحل الضوء هكا، two fire extinguishers، واحدة من قدام وواحدة من التالي، والاكثر downforce تنجم تزيد wing والا tout simplement تركب ال glace من التالي. باز مادامك وصلت partie هذه من الفيديو راك تستنى فينا باش ندرفتيو، لكن مع الاسف لتوا في تونس مازال ما عندناش circuit نتاع drift، و des champions كيما مالك الماجري واخرين ما عندهمش حتى وين يجربوا كراهبهم. وينهم المسؤولين في هذا؟ الله اعلم. وانت اذا كان عندك كرهبه في مخك تحبنا نحكيو عليها حطها في commentaire واعمل follow باش ما تفوتك حتى كرهبه.